أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وَأَتُوبُ إِلَيْهِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد. صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واجواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واجواجه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم بسم الله على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك بسم الله اللهم فتر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم اللهم اني اعهد اليك في هذه الحياه الدنيا باني اشهد ان لا اله الا انت وحدك لا شريك لك واشهد ان محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني الى نفسي فانك ان تكلني الى نفسي تقربني الى الشر وتباعدني من الخير واني لا اتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا وفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله فطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتقلُّ إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا وفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك واشهد ان محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني الى نفسي فانك ان تكلني الى نفسي تقربني الى الشر وتباعدني من الخير واني لا اتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا وفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني. أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أسألك وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اني اسألك بان لك الحمد لا اله الا انت الحنان المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم أسألك وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني. اسالك بان لك الحمد لا اله الا انت الحنان المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اسالك والهكم اله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام. ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت. سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اني اسالك بان لك الحمد لا اله الا انت الحنان المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم أسألك وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم إن إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم، وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. إن انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد